السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الأخوة والأخوات الذين هم مهاجرون بالولايات المتحدة والمقيمون إقامة قانونية بالولايات المتحدة، ولديهم تساؤل عن الشمل العائلي إلى أمريكا. إذن هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذن بالنسبة للشمل العائلي المتعلق بالوالدين والإخوة والأبناء المتزوجين بالولايات المتحدة الأمريكية، هناك تساؤل مهم يطرح عن متى ممكن للمهاجر أن يقوم بلم شمل هذه الفئات الثلاث التي ذكرناها لكم، والمطروح عليها التساؤل من طرف المهاجرين المقيمين بالولايات المتحدة. نؤكد بأنه كل من هو مهاجر بأمريكا وأراد أن يقوم بالتقديم لهذه الفئات الثلاث المذكورة، سواء والدين وإخوة وأبناء متزوجين، ضروري ومؤكد أن ننظر إلى الشروط المهمة التي لازم أن تتوفر في المعني بالتقديم لأهله بأمريكا. وكذلك لازم أن ننظر كذلك إلى المهاجر والفئة التي هي مقربة له وتناسبه لكي يقوم بلم شملها. نضرب لكم أمثلة. بالنسبة للوالدين، أكيد بأن الأبناء هم الذين يقومون بلم شمل الوالدين بالولايات المتحدة الأمريكية، ونؤكد هنا ضروري الأبناء بالضبط، سواء كان هؤلاء الأبناء ذكرا أو أنثى هذا لا يمنع، فقط لازم أن تتوفر الشروط في الأبناء إذا أرادوا التقديم للم شمل الوالدين بأمريكا. وكذلك بالنسبة للإخوة الذين يقومون بلم شملهم كمهاجرون، وهم إخوتهم المقيمون بأمريكا إقامة قانونية، ولازم كذلك أن تتوفر الشروط في الإخوة إذا أرادوا التقديم على لم شمل إخوتهم بأمريكا. كذلك بالنسبة للأبناء سواء متزوجين أو غير متزوجين الذين يقومون بلم شملهم، هم آباؤهم الذين هم بالولايات المتحدة، كذلك لازم أن تتوفر الشروط في الآباء إذا أرادوا التقديم على لم شمل الأبناء، سواء متزوجين أو غير متزوجين، وكذلك سواء أعمارهم تفوق 21 سنة أو أقل من 21 سنة. إذن بعدما وضحنا لكم كل فئة من ضمن الفئات الثلاث والمهاجر القريب لها الذي يمكن أن يقوم بلم شملها بالولايات المتحدة، ننتقل بكم إلى نقطة مهمة يطرح فيها التساؤل والمتعلقة بالمهاجر ووضع إقامته بأمريكا. هل هو متحصل على الجرين كارد ولا زال لم يتحصل على الجنسية الأمريكية، أم أن المهاجر متحصل فقط على الجرين كارد ولا زال لم يتحصل بعد على الجنسية الأمريكية؟ والسؤال المتداول والذي يطرح: هل الذي لديه الجرين كارد ممكن أن يقوم بلم شمل الفئات المذكورة من العائلة؟ نجيب بالواضح وبصريح العبارة: لا، لأن المهاجر المقيم بالبطاقة الخضراء أو ما يسمى بالجرين كارد وتعنى بالإقامة الدائمة، لا يخول له قانون الهجرة الأمريكي أن يقوم بلم شمل الفئات الثلاث، سواء والدين وإخوة وأبناء متزوجين، لأن المهاجر لا زال لم يتحصل بعد على الشرط الأساسي والمهم، وهو الجنسية الأمريكية. للتأكيد، بالنسبة للمهاجرين الذين لديهم الجرين كارد أو ما يسمى بالبطاقة الخضراء كإقامة دائمة، لا يحق لهم ولا يمكنهم تقديم طلب لم شمل الفئات الثلاث إلا بعد الحصول على الجنسية الأمريكية. وبالطبع هذا القانون معمول به من طرف قانون الهجرة الأمريكي وساري المفعول منذ القدم، ولا يمكن تجاوز
وعدم احترام القانون المشروط على لم شمل الفئات المذكورة الثلاث، سواء والدين وإخوة وأبناء متزوجين. وللتأكيد وللتوضيح، الذين لديهم فقط الإقامة الدائمة والتي تعنى بالجرين كارد بطاقة خضراء لهم الحق فقط في لم شمل الزوجة والأبناء سواء فوق أو تحت 21 سنة، ونؤكد غير متزوجين. أما الفئات الثلاثة فممكن للحاصل على الجرين كارد إذا أراد أن يقوم بالتقديم لهم فيجب أن ينتظر 5 سنوات ما بعد الحصول على الجرين كارد، ثم يقوم بطلب الحصول على الجنسية الأمريكية. وعند ذلك أي عند حصول المهاجر على الجنسية الأمريكية ما بعد الجرين كارد ممكن أن يقوم بالتقديم للم شمل الفئات الثلاثة المذكورة، سواء والدين وإخوة وأبناء متزوجين. ولو أنه هناك بعض المهاجرين المقيمين بالولايات المتحدة الأمريكية سواء بالجرين كارد وكذلك لديهم جرين كارد وجنسية الأمريكية، لديهم فهم غير دقيق عن قانون لم شمل العائلي والفئات المختلفة، فيجب على المهاجر قبل التقديم لكل فئة بعينها يجب أن ينظر إلى وضع إقامته كمهاجر، هل فقط هو حاصل على الجرين كارد أم أنه حاصل على الجرين كارد وحاصل على الجنسية الأمريكية. لأن كل مهاجر عندما يدخل قانوني إلى الولايات المتحدة الأمريكية أول شيء يستفيد منه كمميزات أولى وهي حصوله على الإقامة الدائمة والتي تعنى بالجرين كارد بطاقة خضراء. وأكيد الجرين كارد تختلف قوانينها من حيث الأفراد الذين ممكن أن نقوم بلم شملهم إلى الولايات المتحدة الأمريكية. كذلك هناك قانون يعنى بشكل آخر عند الحصول على الجنسية الأمريكية. بالطبع بالجنسية الأمريكية القانون يختلف عن الجرين كارد إذا أردنا أن نقوم بلم شمل الأفراد المسموح بلم شملهم بالولايات المتحدة. ونؤكد بأن الاختلاف هو موجود ومطروح ومعمول به لدى قانون الهجرة الأمريكي فيما يتعلق بالمهاجر سواء لديه جرين كارد وكذلك المهاجر الذي لديه الجرين كارد مع الجنسية الأمريكية. إذن الفئات المسموح بلم شمله والتي تعنى بالفئات الثلاث التي ذكرناها لكم سواء والدين وإخوة وأبناء متزوجين، بالطبع وأكيد القانون يسمح للمهاجر الذي لديه الجنسية الأمريكية لتقديم لم شمل لهم بالولايات المتحدة ليس إلا. أما الذين لديهم الجرين كارد فقط قانون الهجرة الأمريكي يسمح لهم بالتقديم على لم شمل الأزواج والأبناء سواء فوق أو تحت 21 سنة غير متزوجين، أي يشترط غير متزوجين. إذن الوقت المناسب للتقديم على لم شمل الفئات الثلاثة التي وضحناها لكم بالتفصيل سواء والدين وإخوة وأبناء متزوجين، فإن وجدت نفسك أنت كمهاجر أو أنت كمهاجرة وتتوفر فيكم الشروط المكتملة ومن ضمنها الجنسية الأمريكية، وبالطبع هناك شروط أخرى لازم أن تتوفر في المهاجر أو المهاجرة إذا أرادوا التقديم على لم شمل الفئات الثلاث. بالطبع مطلوب الدخل السنوي، كذلك مطلوب أداء ضرائب الحكومة الأمريكية، كذلك لازم توفر المهاجر على عمل قار، كذلك لازم أن نجده متوفر على حساب بنكي. وهناك شروط أخرى سبق أنني قمت بتوضيحها وذكرتها عبر القناة، ممكن لكم أن تقوموا بالعودة إليها لكي تستفيدوا أكثر وأكثر، والمتعلقة بالشروط التي لازم أن تتوفر في المهاجر إذا أراد التقديم على لم شمل عائلته بالولايات المتحدة. إذن إن توفرت الشروط المذكورة مكتملة فممكن لكم أنتم كمهاجرون
بأمريكا أن تقوم بالتقديم لدى دوائر الهجرة بأريحية، لأنه الجنسية الأمريكية من بين الشروط المهمة والأساسية إذا أردنا التقديم للفئات الثلاثة التي ذكرناها لكم، سواء للوالدين والإخوة وللأبناء المتزوجين. وبالطبع هنا قانون الهجرة الأمريكي يخول لكم التقديم بأريحية، ليس هناك من عرقلة، ليس هناك من مشكل. متى ممكن أننا نجد المشكل والعرقلة؟ في حالة لا تتوفر يعني الشروط مكتملة في المهاجر المعني بالتقديم للأقارب المذكور فئاتها لكم في البرنامج، سواء إخوة ووالدين وأبناء متزوجين. أما في حالة أنه لديكم فقط جرين كارت، فنؤكد بأنه في هذا الوقت ليس مناسبا لكم الحق للتقديم للفئات الثلاثة التي ذكرنا، ويجب انتظار الحصول على الجنسية الأمريكية. والاختلاف كما ذكرنا هو واضح ما بين المهاجر الذي لديه الجرين كارد والذي لديه الجنسية الأمريكية، والوقت المناسب هو واضح، فقط على المهاجر أن يشتغل بضوابط وبدون خلط للأوراق للتقديم لعائلاتكم، وإن شاء الله أموركم تمام وبخير. ونؤكد بأنه التقديم يتم داخل الولايات المتحدة الأمريكية لدى دوائر الهجرة. بالطبع هنا على المهاجر أن يقوم بتقديم الطلب في الوهلة لدى مركز الهجرة والمواطنة USS، ثم هناك مراحل أخرى تتبع إلى أن نصل إلى المرحلة الثانية. عند الموافقة على الملف في المرحلة المبدئية ينتقل إلى المرحلة الثانية، وسوف نسميها بمركز الهجرة والمتعلق بناشونال فيزا سنتر. بالطبع هنا لازم أن نؤكد بأن الملف يمر بمراحل وخطوات إلى أن نصل إلى المرحلة الأخيرة، وهي بالسفارة الأمريكية ببلدكم الأم، وتعتبر هذه هي المرحلة الأخيرة لحصول هذه الفئات الثلاث على فيزا لم الشمل من طرف المهاجر الذي هو مقيم بالولايات المتحدة الأمريكية. وبالطبع نؤكد بأن كل فئة تختلف عن فئة أخرى كمدة منتظرة لإتمام الإجراءات، وكذلك نؤكد بأن القانون المعمول به لدى دوائر الهجرة والمتعلق بفئة لم شمل الوالدين ليس هو لم شمل الإخوة، وبالطبع لم شمل الإخوة يختلف كذلك على لم شمل الأبناء الذين هم متزوجين. وبالطبع المدة المنتظرة لإتمام الإجراءات إلى الأخير كذلك تختلف. وكذلك نؤكد بالنسبة للذين يريدون التقديم لعائلاتهم أي الفئات الثلاث، فممكن لكم أن تقدموا لوحدكم لدى دوائر الهجرة بأمريكا، ليس هناك من مشكل، وهذا في حالة أنكم تعرفون ماذا تفعلون، أي لديكم فكرة ودراية عن كيفية تقديم ملفاتكم لدى دوائر الهجرة. أما في حالة أنكم لا تعرفون ماذا تفعلون، أي ليس لديكم دراية ومعرفة عن كيفية التقديم طلباتكم لدى دوائر الهجرة بالولايات المتحدة، فممكن هنا أن تقوموا بالاستعانة وتكليف محامي هجرة، ونؤكد على محامي هجرة، لكي يشتغل لكم على طلبات تقديم لم شمل الأقارب بالولايات المتحدة. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. وفي حالة أنه لديكم أسئلة تتعلق ببرنامج اليوم أو أي برنامج في القناة، فلا بأس أن تقوموا بوضع تعاليق كأسئلة عبر القناة، وسوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف في القناة، برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة، أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما باللايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة بالقناة. مرحب بكم جميعا بأسمائكم، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.